ارفع راسك ابا، كلمة شهيره. ارفع راسك وافتخر وقول انا مغربي. واش خويا ولا اختي ما كتحس بالافتخار ملي كتخرج لحومتك ولا مدينتك وكتبان لك نظيفه؟ واش ما كتحس بالافتخار ملي كتسمع على ان الدول تتكلم على المغرب في هذا المجال ديال النظافه؟ واي اجنبي تيدخل البلاد اول حاجة تينبهر بها وهي النظافه. فهذا راه كنحسوا انا انجاز، وحق الله العظيم لا احسن انجاز في المغرب. وعرفتي شنو هي النظافة ديال البلدان؟ وراه هي الوعي وهي الرقي وهي الثقافة وفيها بزاف ديال الحوايج. لهذا انا كنفتخر، انا كوني عامل نظافة وهذا واجب، كنفتخر بمغربيتي وكنفتخر على هذا الانجاز اللي وصلته البلاد. وشكرا لكم خوتي على التفاعل ديالكم وعلى المتابعه.